الملك الصغير ترباية أبوه، شوف وش صار. أمي أنا عندما أكبر سأصبح سلطانا حقا إن شاء الله يا بني، وستصبح عندي 7 جواري. 7 جواري، ولكن ماذا تفعل بهم؟ منهم من تطبخ، ومنهم من تغسل وتنظف، ومنهم من تعمل لي مساج، ومنهم من تغسل السيارة، ومنهم من تغني لي، ومنهم من تؤنسني. هنا أرادت الأم أن تختبر ذكاء ابنها فسألته سؤالا خاص، اسمعوا ما هو. ولكن يا بني لا تريد من تنام بقربك؟ لا يا أمي، لا أريد أحدا. حقا؟ ولكن لماذا؟ صراحة لأنه لن ينام قربي غيرك. فرحت الأم فدمعت عينها. فجأة دخل الأب. تكملة في الجزء الثاني.